لكم خوتي يا درا plat كي داير. هذا فيه les côtes تاع الخروف، les entrecôtes، فيه المرقاز تاع الدجاج، escalope normale، escalope marinée، poulet haché fromage مع morceau لحم مفور. 3 25 نوري. يا درا السلعة كي داير، يا درا ما شاء الله. مرحبا بكم، هادو deux plats تاع 3 personnes، 3 personnes، ما شاء الله. مرحبا خوتي، localisation مغنيه، ولاية تلمسان، en face جماري. خوتي مرحبا بكم، هادو des clients جاونا spécial من وهران، درنا لهم منا اللحم تاع الخروف، منا اللحم تاع العجل varié مع viande hachée، مرقاز، escalope، poulet haché، على حساب 4 personnes، 4 personnes. والديكور قال لك دير لي واحد بالكيوي برقوق المشماش، واحد دير لي بالزيتون. هادو خوتي ماشيين غير الوهران. مرحبا مرحبا بكم خوتي، مرحبا بكم. يا درا هذا plat شوا تاع 13 personnes، فيه brochette escalope، brochette لحم الملفوف كما راكم تشوفوا، الكبده، viande hachée، frites، salade، كل ما لذ وطاب. مرحبا بكم خوتي. plat كيما هذا وين تلقاه؟ عند restaurant رئيس ما محمد. تخلاش عند الرئيس خويا. اخوكم فتحي، هي بصحتك هي. مرحبا بكم الوالد. راك فيها فتحي، هلا. السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم restaurant رايس محمد. هذا un client fidèle من العشاش، قال لك دير لي 6 تاع les sandwichs، دير لي فيهم منا 60 حبه كفته، خلط لي شوية brochette مرقاز، شوية سكالوب والمرقاز. يا درا ما شاء الله صاحبي. مرحبا بكم، livraison disponible. روح عند خوكم ياسر يتهلا فيكم. هي عليكم خويا، مرحبا بكم restaurant رئيس محمد، مغنيه، ولاية تلمسان. هادو des clients جاونا spécial من Alger العاصمه، قال لك من القبه، قال تفرجناكم في التيك توك، عجبنا الشوا تاعكم وجينا نسيو. كما راكم تشوفوا ال plat فيه الكبده، اسكالوب، مرقاز، اللحم و les frites تاع 4 4 personnes. مرحبا بكم، بلاصتنا باينة مغنيه عند خوكم عبد الصمد، ونتهلاو فيكم كاع. ça y est، عقلوا على المحطه، restaurant رايس عند محمد. مرحبا هي، مرحبا بكم restaurant رايس، مغنيه، ولاية تلمسان، en face جمارك. هذا plat مشاوي تاع 8 personnes، فيه les côtes، les entrecôtes، فيه اللحم، الكبده، مرقز ابيض، مرقز احمر، ال roulé، viande hachée، poulet haché، escalope، كل ما لذ ما طاب. مرحبا بكم، numéro تاعنا غادي نخليه لكم في les commentaires. اي حاجة رانا هنا ونتهلاو فيكم كاع. هي السلام عليكم خوتنا احبابنا و les clients تاع restaurant رايس محمد. اليوم راه كاين اللحم محمر كيما راكم تشوفوا، هذا تاع الخروف، هذا بالميزان خوتي. مرحبا بكم، يا درا السمعة ما شاء الله. واللي خصها livraison راها disponible، عيطنا غير في ال numéro تاعنا 07 74 19 10 11. يا درا ما شاء الله. ومرحبا خوتي، خوتي مرحبا بكم كما عودنا. يا درا فيه المرقاز، سكالوب، اللحم، viande hachée، poulet haché، fromage. روح نمتعك حبيبي، روح نمتعك. الابيض. روح نمتعك حبيبي، روح نمتعك حبيبي، روح روح روح، روح نمتعك حبيبي. روح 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 روح. مرحبا بهم، هي مرحبا بهم. طيب السلام عليكم خوتنا احبابنا اليوتيوب تاعنا، مرحبا بالجميع. toujours المحطة بين اخويا نوري، مطعم الرئيس يرحب بكم en face la douane. مرحبا بالجميع صاحبي. هذا كالعادة خويا plat varié جانا، قال لك جانا من ديال الغربه، هذا وين خدت خويا، قال لك شتك في التيك توك، قال لك كيما في التيك توك دير لي في الواقع. مرحبا بك صاحبي، varié الشوا كما كيعوج بالبنه، ال prix يكون متناول الجميع، تاكل بزاف وتخلص شوية خويا نوري. مرحبا بالجميع، قلشوكم كاع، نتهلاو فيكم كاع. صحيح صاحبي. خوتنا احبابنا les clients تاعنا، مرحبا بكم، toujours المحطة راه باينه، الرئيس محمد يتكلم en face la douane. خويا هذا plat varié الشاشة انا من وهران، قال لك خويا كيما داير ديروا في فيديو في تيك توك ريقلونا، درنا لهم طنجيه وفاينهم، درنا لهم الحلو، درنا لهم المرقاز، درنا لهم السلاطه، درنا لهم السكالوب، حصل لا تؤمن عقلك، اللحم خروف. مرحبا بكم. خلط. مرحبا بكم، المحطة راه باينة. عبد النوري. كاع.